السلام عليكم. اسمع سالفة اليوم اللي حصلت في جدة سنة 2012. يوم من الأيام بدأت توصل بلاغات إلى مراكز الشرطة اللي موجودة في جدة، في عدة مراكز، منها مركز الجنوبية، وفي مركز الجامعة، وفي مركز يسمونه مركز النزلتين، والكندرة، والبلد. كل هالمراكز كل يومين ثلاثة يوصل لهم بلاغ. شنو نوعية البلاغ؟ وهذه من أسوأ الجرائم. يعني مو احنا اللي نقولها، حتى الكفار، حتى اللي ما يعرفون الدين ولا الإسلام يكرهون هالنوع هذا من الجرائم، اللي هو الاعتداء على الأطفال. كل يوم الثاني واصلهم بلاغ إن في بنت مخطوفة. يطلعون رجال الأمن يبحثون عن البنت، يدورونها، وين فقدتوها؟ فقدناها بالمكان الفلاني. يدورون يلقونها ثاني يوم يبلغ عنها أحد المرة اللي شايفها بالشارع. بلاغين ثلاثة. الموضوع بدأ يلفت انتباه الإعلام، خصوصا إذا كانت الطريقة والأسلوب واحد، بمعنى أن هذا اللي يرتكب هالجريمة مجرم متسلسل. وهذا أخطر أنواع المجرمين، أنه يكون هذا متسلسل، يعني شغال الحبيب على منهج وعلى جدول وما راح يوقف. ما هي زلة ولا بالغلط ولا موقف لا، هذا يخطط وفي مرض نفسي قاعد يشبعه عن طريق ارتكاب هالجريمة، مثل ما حصل عندنا في الكويت. إذا تعرفون كلكم يمكن سامعين فيها قصة وحش حولي، واللي اعتدى على أكثر من 12 طفل، أخذ بالأحكام على 7 إعدام، 7 مرات يحكمون عليه بالإعدام، و3 مؤبد. والحمد لله خلصنا منه وتم إعدامه. ولو تلاحظون إن وحش حولي تم إعدامه في 2013، والمجرم هذا اللي بدأ يخطف الأطفال في جدة كذلك بدايته كانت 2013. ممكن أنه تأثر بقصة وحش حولي اللي أخذت صيت كبير يعني على مستوى الخليج والدول العربية. ممكن أنه تأثر وحب يجرب، لكن مشكلته أنه يمكن ما تابع نهاية وحش حولي، ولا كان ما تجرأ أنه يرتكب مثل هالجرائم. مالكم بالطويلة. أول بلاغ اعثروا على بنت. أحد الأشخاص مر أحد العمارات وفيها زوجته صاعدة عند أهلها فوق، عندهم شقة، وهي نازلة، وهذا ينتظرها زوجها. شاف في طفلة بالبرد وشكلها يعني مبين انها يعني كأنها مشردة وحافية وكذا، منظرها غريب. وبالليل الساعة 1-2 بالليل الطفلة هذه تطلع من باب العمارة تطلع وتدخل كأنها قاعد تبكي. الرجال قاعد يطالعها من السيارة، استغرب. انزلت زوجته من العمارة، تصادفت مع الطفلة. ايش فيك يا بنتي؟ ليش واقفة برا هني؟ شنو قصة؟ البنت انهارت بكي. قالت لا الله يخليك ودينا بيتنا. أنا بيتنا في جدة. وين في جدة؟ في الحي الفلاني جنوب جدة. ايش صاير؟ قالت واحد خطفني وكذا، وقال لي تعالي معاي. بلغوا العمليات واحضروا رجال الأمن، أخذوا البنت واتصلوا على أبوها. اسألوا البنت في البداية، يا بنية الرجال هذا من وين خذاك؟ اسمع الخطة اللي سواها حق البنت هذه. جاهم هالرجال المجهول هذا، واللي طبعا أطلقوا عليه مغتصب بالقاصرات أو المرعب، اللي فعلا دب الرعب في أهالي جدة والمناطق اللي حواليها لمدة 3 سنوات.
3 سنوات ما قدروا يكشفون هويته. ايش سوى؟ مع اول ضحية ينقال لها مها، وقف عند بيت مها قاعدة برا بالشارع تلعب مع عيال عمها كلهم مثل عمرها تقريبا 10 سنوات 12 سنة وأقل. قال حق الأطفال عيال عمها اللي قاعدين روحوا صعدوا بيتكم فوق بالدور الثاني في أكياس أغراض، روحوا جيبوها بسرعة، أبوكم قال لي إنكم تجيبونها لي. أول ما راحوا الأطفال علشان يجيبون أكياس البضاعة اللي فهمهم هالرجال هذا إن أبوهم مخليها له في الدور الثاني، قال لهم روحوا إلا البنت هذه اسمها مها. قال لها لا أنت تعالي شيلي الكيس اللي بالخلف هذا بالكرسي الخلفي، اصعدي وشوفي الكيس الخلفي هذا، نزل الكيس وعطيه لأبوك. اصعدت البنت، وتعرفون الخطة هذه ممكن تطوف على الأطفال. اصعدت بالفعل، أول ما طالعت ورا ولا ما في شيء، لا كيس ولا شيء. قال لها سكر الباب لأني أنا تذكرت الكيس في البيت قدام آخر الشارع. البنت على فالها سكرت الباب ويطير فيها. وين طار فيها؟ على حسب كلام البنت وداها أحد العمارات وصعدها فوق إلى شقة ودخلها غصبا عليها. طبعا قال لها فوق الأكياس نزل. البنت خافت، لا أبوك فوق، أنا موعد أبوك فوق. يوم صعدت البنت ويسحف فيها غصب ويدخلها داخل الشقة. وين حطها في الغرفة اللي فيها كمبيوتر وفيها شيشة وفيها كراسي خفيفة. أول ما دخل البنت الغرفة، البنت ساكتة وخايفة. قام شغل لها الكمبيوتر وحط فيه أفلام إباحية وقعد يشيش، حاط له شيشة ويشيش ويطالع في البنت كل شوية طالعة وخايفة. شافته يتكلم بالتليفون، قالت له منو هذا؟ قال له هذا أبوك، إن شاء الله راح يجي ياخذك. قالت له زين عطني خلنا كلمة. قال لها لا أبوك مشغول راح يجي بعد شوي، وسكر التليفون. قامت تبكي البنت، قام طقها كف وقال لها ما أبي أسمع صوتك. المهم خلى البنت عنده شوي وقام يسوي فيها حركات وكذا، لكن ما اعتدى عليها بشكل واضح. الظاهر انه ما عجب الوضع، قام اخذ البنت معاه في السيارة ووداها احد العمارات. قال لها روحي صعدي في الدور الرابع، ابوك موجود هناك، قولي له انا موجود تحت، يلا بسرعة. نزلت البنت، صعدت الدور الرابع، ما لقيت احد، لا ابوها ولا احد. نزلت مرة ثانية، لقت هالرجال هذا اللي خاطفها مختفي، ابدا ما له اثر. قعدت مسكينة فيه باب العمارة هذه لين تصادفت مع الرجال اللي جاي ياخذ امرتها. هذه اول ضحية. الضحية الثانية ينقال لها ريمة هذه شلون تم خطفها؟ ريمة هذه كانت مع ابوها في سوق ينقال له هايبر بنده، معروف هذا في حي الجامعة. قالت جاني شخص ومسكني من ايدي، لابس بنطلون وقميص وكذا، واخذ من ايدي بالقوة وحاط ايده الثانية على فمي عشان ما اتكلم، وركبني السيارة غصب. كل جرأة وطار فيها. وصفت نفس العمارة اللي وصفتها الضحية الأولى مها. قالت وداني إلى أحد العمارات وصعدنا شقة فوق، ولما دخلنا أحد الغرف فيها كمبيوتر وشيشة ومثل ما تعرفون. لكن هذه ريمة مسكينة تم الاعتداء عليها، انتزع كل ملابسها واعتدى عليها. بعد ما خلص منها أخذها وكانت تحت تهديد السلاح مع سكين، وحتى وصفت السكين أنها لها مقبض ذهبي. أخذها مرة ثانية وكانت الساعة تقريبا 1-2 بالليل، وركبها السيارة، أخذها معاه وداها عند أحد قاعات الأفراح. نزلها عند باب القاعة وقال لها روحي داخل نادي والدتك تلقينها داخل القاعة.
البنت مسكينة قامت تركض، دخلت القاعة ولا القاعة ما فيها أحد بالليل، قعدت تبكي، والرجال هذا فرك له. حسبي الله ونعم الوكيل. تبون الشيء اللي يقطع القلب؟ في ضحية مع أمها وأبوها داخل مستشفى حكومي، مريضة البنت، عمرها 13 سنة، البنت مريضة. فالظاهر أنه بعد ما خلصوا علاجها فأبوها عطاها الروشتة، قال لها روحي يبا آخر الممر فيه الصيدلية عشان تصرفين الدواء هذا. وهذا الشخص المجرم كان يراقبها، قال لها تعالي تبين، أنا مدير المستشفى، تبين الدواء، تعالي معي الباركينج هني برا في صيدلية. البنت مشت ورا مسكينة، حتى المريضة ما رحمها، وصلها إلى باركينج السيارة. استغربت البنت، باركينج هذا وطفلة انقص عليها ويقول لها أنا مدير مستشفى. صدقت على طول، حط إيد على فمها عشان ما تصرخ وركبها السيارة وطار فيها. وين وداها؟ حسبي الله عليه. وبعد ما اعتدى عليها بنفس الطريقة في الضحايا السابقين، رجع وتركها في أحد الشوارع. بالعربي الرجال كان يستهدف قاعات الأفراح، العمارات اللي أطفال يلعبون تحت، الجمعيات، الأسواق، حتى المستشفيات. المرضى ما كان يعتقهم. مالكم بالطويلة تقريبا الضحايا فاق عددهم 15 ضحية. هذا اللي سجلوا قضايا، في يقول لك كثير منهم أصلا ما سجل يبون الستر، مثل اللي حصل عندنا في الكويت بالضبط مع وحش حولي. 12 ضحية، لكن في ضحايا كثير ما سجلوا يبون الستر. مالكم بالطويلة الرجال هذا استمر لمدة 3 سنوات. الناس اشعرت بالرعب. كان يستهدف الأطفال، البنات من 6 سنوات إلى 12-13 سنة. ليش؟ يقول هذه أول شيء ما تقدر تقاوم لأنها بنت وصغيرة. ثانيا ما تقدر توصفني بالشكل اللي ممكن يعثرون عليه. تعرفون الأطفال ما يفهمون، يعني هذا دوركم تعلمون الطفل أنه يعرف شنو لوحة السيارة، شلون ياخذ رقم لوحة السيارة. علمه، قول له هذه لوحة السيارة ليش حاطينها، شنو فايدتها، علشان إذا هذا الشخص مجرم بس تجيب رقم لوحة السيارة راح نعرفه على طول، لأن هذه اللوحة مسجلة باسم أشخاص. لازم تفهم الكلام هذا. مالكم بالطويلة مرت السنة الأولى، السنة الثانية، السنة الثالثة، صاروا رجال الأمن في جدة يعني على أهب الاستعداد. خلاص وصلوا حدهم، يبون يصيدونه بأي طريقة. وبناء على المعطيات اللي عندهم ان هذا المجرم يعيش في جنوب جدة. ليش؟ المناطق اللي كان يرتكب فيها الجريمة كلها في جنوب جدة، الجنوبية والجامعة والنزلتين والكندرة وكذلك البلد، لذلك تم التركيز على جنوب جدة. الشغلة الثانية، كل الأوصاف اللي أدلوا فيها الضحايا تدل على أن هذا الشخص عنده شقة، والشقة هذه عايشين فيها أسرة، لكن لما يرتكب الجريمة ما تكون أسرته موجودة، لأن الأطفال الضحايا كلهم يقولون أن في ملابس أطفال، ملابس نساء داخل الشقة هذه، والغرفة اللي قاعد فيها كمبيوتر وفيها شيشة. فقاموا يبحثون عن شخص بهالأوصاف. في واحد تم الاشتباه فيه، تم حجزه لمدة 6 أشهر، لكن عناية الله أنقذته، لأن تم ارتكاب نفس الجريمة بنفس الأسلوب السابق أثناء وجوده داخل الحجز. فقالوا يبا هذا اللي احنا مشتبين فيه مستحيل يكون هو المجرم. المجرم لا زال طليق. أحد المعلومات اللي كانت ذكية جدا اللي قربت رجال الأمن من شخصية هالمجرم هذا، إن جميع الحالات اللي ارتكب فيها الجرائم كانت أيام الإجازة الأسبوعية. بمعنى أن هذا الشخص في الأيام الأحد والاثنين ما يرتكب جريمة. ليش؟
لأنه شخص أكيد إنه يعمل في مهنة تكون متعبة. مالكم بالطويلة حصلت الجريمة، وكانت هذه الجريمة الأخيرة لإحدى الفتيات عمرها 12-13 سنة، لكن كانت ذهينة. خطفها بنفس الطريقة ووداها الشقة واعتدى عليها، وبعدين تركها في أحد الشوارع. اعثروا عليها رجال الأمن وتم التحقيق معاها. طلعت البنت ذهينة، وصفت الرجال وصف دقيق، اللي هو انه الخشم ماله كبير، وبرطمه اللي تحت برطم بعير، يعني عود، والرجال جسمه متوسط، لا هو متين ولا هو ضعيف. لكن شنو قالت البنت هذه؟ قالت انا اعرف اوصاف بيته بالضبط. قالوا لها شلون؟ وصفت لهم نظام البيت، العمارة اللي هو ساكن فيها. قاموا يفكرون ان هالنظام هذا من العمارات موجود فعلا في جنوب جدة، لكن خلونا نتأكد. اخذوا البنت معاهم، قالوا لها تعرفين اي شارع؟ قالت نعم، الشارع هذا، لفوا يسار لفوا يمين، هذه هي العمارة. ما شاء الله عليها، البنت ذهينة، والظاهر هذا البنت معودين اهلها انها تحفظ الشوارع وتحفظ البيوت وكذا. قالوا لها متأكدة هذه العمارة؟ قالت متأكدة. قالوا لها اي دور؟ قالت الدور الفلاني، اعتقد الدور الرابع. ودوها الدور الرابع، قالت اي نعم هذا الباب اللي دخلني من الشقة. اقتحموا الشقة. يوم اقتحموا الشقة ودخلوا الى الغرفة اللي يدورون عليها، ولا فعلا فيها كمبيوتر وفيها شيشة، واعثروا فيها كذلك على حشيش. لما فتحوا الجهاز الكمبيوتر ولا أفلام إباحية مثل ما وصفوه الضحايا. لا الأصدم من كذي، البنت هذه حتى الدربزين، تعرفون الحديد اللي على السلم هذا، وصفته وصف دقيق. قالوا له تعال يا حبيبي ألقوا القبض عليه. تبون الصدمة في الموضوع صح؟ المجرم هذا اللي تطابقت عليه الأوصاف بشكل كبير، معلم لغة عربية، ولا حاصل على شهادات، يعني معلم متفوق وتم تكريمه انه. لكن يوم قالوا معلم قالوا ايه نعم فعلا هذا اللي يشتغل بالمهنة المتعبة، لذلك يستغل وقت الإجازة. شيكوا على هلا، ولا فعلا هلا كل إجازة يكونون في بيت أهلهم. الرجال متزوج وعنده عيال، يخرب بيته. لا بصدمكم، بعد ما ألقوا القبض عليه وحجزوه اعترف، قال لا وأنا بريء وما بريء. طلع فيديو من داخل السجن مصور نفسه وناشر فيديو إن أنا مظلوم، يعني وقح وقاحة شيء خيالي. فعلا إن هذا هو المريض النفسي اللي يعطيك شخصيتين، شخصية محترمة وشخصية حقيرة. قالوا يبا احنا نبي نتأكد، ما نبي نظلمه. راحوا جابوا احدى الضحايا اللي كان عليها السائل المنوي اللي اعتدى عليها بالاغتصاب، وخذوا منه العينة. طلعت العينة متطابقة 100%. احقر موقف او جريمة ارتكبها هذا في احد الضحايا والله ما تصدقون. ايش سوى؟ كان مودي زوجته وعياله احد المرافق الملاهي للاطفال، وانه كأب ومع عياله ويمشيهم وكذا. طاحت عينه على بنت، شاف البنت قاعدة تمشى بروحها داخل الملاهي، قال حق هلا خلكم شوي هني قاعدين الحين جايكم. بيروح ينسنس لين وصل حق البنية، مسكها، وفي تكرمون احد الحمامات اللي اخر الحديقة اللي هي اللي فيها الملاهي، وياخذها ويعتدي عليها بالاغتصاب، ويتركها تبكي ويمشي عنها وياخذ اهله وعياله ويكمل سهرته. بس راح بعيد عن موقع الجريمة التم والشرطة وكذا، وهو يسوي نفسه كأنه ما في شيء. هذا باعتراف البنت اللي تعرفت عليه واللي ذكروا قصتها.
لا، في أحد الضحايا قعدها عنده داخل غرفته يومين، لا أكل لا شرب، حتى حمامه يخليها تدخل ويدنس براءتهم. حسبي الله ونعم الوكيل. تقول لي أبو طلال شلون تأكدوا؟ يعني شنو الأدلة اللي كانت دامغة بعد غير موضوع السائل المنوي؟ أنا أقول لك شيء يصدمك. الحين عرفوا أن هذا منو، جابوا تليفونه. التليفون هذا دائما بالبحث الجنائي يقدرون يحددون عدد الاتصالات اللي طلعت منها الجهاز في الشبكات في المواقع اللي تم حصول الجريمة فيها بدون حتى ما يتصل. يعني مثلا الحين أنا عندي الإشارة، أقرب برج اتصالات يلقط يعني الإرسال بتليفوني، لكن إذا عديت ورحت إشارة ثانية في برج ثاني يلقط إشارة تليفوني. فهم طلعوا كل الإشارات اللي حصلت في يوم الجريمة في الموقع. طلع هاتف هالمدرس كان بنفس هالموقع. يعني الأدلة كانت دامغة بشكل كبير، وكانت صدمة كبيرة إن معلم تربوي ومتزوج وأبو عيال يرتكب جرائم مثل هذه. شيء كان فعلا لا يصدق. لو مو هالأدلة هذه كلها كان أنا بنفسي ما صدقت والله. بعد ما تم الإثبات عليه بأن ارتكب الخطف والاغتصاب بحق مجموعة من الفتيات الصغيرات سعوديات وهنديات وبنغلاديشيات وكذلك يمنيات، تم الحكم عليه بالإعدام تعزيرا. فعلا في شهر فبراير 2015 تم تنفيذ حكم الإعدام في هذا المجرم. فيديو هالمجرم وصور بعض الجرائم اللي ارتكبها في بعض المستشفيات والمجمعات التجارية كلها تلقونها في الانستغرام. وهذه نهاية سالفتنا، وفي أمان الله، مع السلامة.